اتعرض الفنان المصري محمد رمضان لمحاولة اغتيال. ده كان أول تعليق من محمد رمضان بعد إلغاء حفلته في الساحل الشمالي مساء اليوم الخميس بعد حدوث انفجار للألعاب النارية. أدى هذا الانفجار لوفاة 2 من الأمن وإصابة 6، بعض منهم حالتهم خطيرة. وبيقول محمد رمضان إن دي محاولة اغتيال مكتملة الأركان، وبيقول حصل انفجار جنبي وصوته لسه في وداني. وبيقول معقول الغل يوصل للدرجة دي؟ وأنهى محمد رمضان الحفل وطلب من الجمهور إنه ينصرف بهدوء نظرا لوجود حالات وفاة وحالات إصابة، وطلب الإسعاف للمصابين. وبتقول الأخبار شهد حفل الفنان محمد رمضان في الساحل الشمالي مساء الخميس انفجار للألعاب النارية التي تطلق في الحفلات، وسقط بعض منها على الجماهير مما تسبب في اشتعال النيران بأربع أفراد من الأمن الخاص بالحفلة. وأنهى محمد رمضان الحفلة نظرا لوجود حالات وفاة، وطلب من الجمهور الانصراف بهدوء منعا للتدافع، وقام بطلب الإسعاف لنقل المصابين. وبعض المواقع قالت وفاة فرد أمن وإصابة 6 أشخاص بينهم حالات خطيرة نتيجة انفجار الألعاب النارية بحفل محمد رمضان في الساحل الشمالي، وتم ضبط عدد من الأشخاص على خلفية هذا الانفجار. يعني الأمن قبض على بعض الأشخاص علشان يحقق معاهم بسبب هذا الانفجار. محدش لغاية دلوقتي عارف سبب الانفجار ده ايه. في ناس بتقول ان دي انفجار الألعاب النارية أثناء عرض اسمه الفاير شو، لكن محمد رمضان نفسه بينفي الكلام ده وبيقول دي مش انفجار ألعاب نارية، لا ده دي قنبلة وانفجرت جنب مني. وهو بيقول ومتأكد ان ده صوت انفجار قنبلة مش الألعاب النارية. بعض المواقع بتقول إن ده صوت انفجار أنبوبة بوتاجاز، بس أنبوبة بوتاجاز موجودة في المكان ده إزاي؟ الله أعلم. محدش لغاية دلوقتي عارف سبب الانفجار وإيه الانفجار اللي يؤدي لوفاة شخص أو يؤدي لوفاة 2، وفي ناس تانية حالتها خطيرة. وعدد المصابين مش معروف بالتحديد، وعدد الوفيات مش معروف بالتحديد، لكن عدد الوفيات مرشح للزيادة. وفين الأمن والأمان لما يكون حفلة كبيرة وفي مكان زي ده، والناس المفروض إن هم من علية القوم اللي دافعين مبالغ كبيرة علشان ان هم يقضوا وقت جميل ويستمتعوا في الصيف، في اجازتهم او في المكان ده، دافعين مبالغ كبيرة. يعني المفروض بتتقدم لهم خدمة على اعلى مستوى. اول حاجة في الخدمة دي ان انت وسائل الامن والامان، ان انت تكون مأمن المسرح بتاعك وبحيث اللي هيطلع عليه ما يقعش ولا ينهار على الناس اللي موجودة من تحت. والوسائل الامان التانية ان ما يحصلش الانفجارات دي. في كل مكان بيستخدموا الالعاب النارية في الاحتفالات وفي الحفلات بطريقة منظمة وبنشوفها كلنا. لكن كون ان العاب نارية تنفجر على المسرح لدرجة ان هي تؤدي لوفاة واحد كده مرة واحدة، وبيقولوا كمان في وفاة واحد تاني، وبيقولوا ان في 6 مصابين او اكتر وبينهم حالات خطيرة، يعني دي اصابات مباشرة. طب انت خدت الفلوس دي كلها وكل الالاف من الناس دي علشان تبسطهم، مش موجود بس عندك ابسط وسائل الامان والحماية حتى على الاقل لمحمد رمضان والفرقة بتاعته واللي اتصاب هم الامن؟ حفلة زي دي التذاكر بتاعتها 50 ألف و100 ألف و150 ألف، ما يكونش متوفر فيها وسائل أمان، واللي يموت هو فرد الأمن المكلف بتوفير الأمان والحماية للموجودين. سبحان الله، حاجة غريبة. وكان من قريب في حريق كبير برضه في حفلة في الساحل الشمالي، وبعد ما جهزوا المسرح وكل حاجة وهيبدأوا الاحتفال شافوا ان في حريق نشبت وزادت وكبرت قوي التهمت المسرح بالكامل. طب ليه محمد رمضان بيتوقع ان هي تكون محاولة اغتيال وبيقول ايه كل الغل والحقد والكره اللي يوصل للدرجة دي؟ مين اللي بيكرهك لدرجة ان هو يعمل لك محاولة اغتيال؟ هي البلد سايبة؟ وانت يعني مش كبير قوي عن حد يعني عشان يعمل لك محاولة اغتيال. امال عمرو دياب بقى يعملوا فيه ايه؟ يعني انت واخد كل الالاف دي ومش قادر توفر الامن والامان للرجالة بتوعك، الامن بتاعك. اول ناس ماتت هم الامن بتاعك على المسرح،
وتقولي دي محاولة اغتيال؟ انت بتحاول ان انت تخرج من المأزق دوت وتقول ان هي محاولة اغتيال؟ مين اللي يغتالك عشان انت واخد مكان مين ولا واخد رزق مين؟ ايه الكلام ده؟ ايه الكلام ده؟ هو لازم يتحاسب ولازم يتم التحقيق معاه، لان هو اول واحد مسؤول عن الحفلة دي، ولازم يشيك على كل حاجة، ولازم يبقى مطمن على كل حاجة. المسرح تمام، المسرح سليم، الحاجة محطوطة صح، اماكن الناس الدخول والخروج منظمة، وكله تمام التمام، ووسائل الامان والحماية من الحرائق والكلام دوت. انت مسؤول عن الكلام ده. انت تسببت في موت 2، وممكن كمان العدد مرشح للزيادة، سواء في المصابين او القتلى. وايه ده؟ ايه الانفجار ولا ايه الصواريخ دي اللي موتت ناس بسرعة كده؟ ده حتى مش مصابين ويقعدوا لهم يومين 3 في الرعاية ويموتوا، لا ده ماتوا على المسرح قدامه، وواقف بكل برود يكلم الناس. هو هينفع ان احنا نكمل؟ طبعا يا جماعة في واحد مات، لازم مش هنقدر نكمل، يلا مع السلامة، خدوا بالكم من نفسكم. وما قالش للناس دي ان احنا حتى هنرد لكم تمن التذاكر، وما قالش ان احنا على تمن نص التذاكر، لو انت عملت مثلا نص حفلة رد للناس دي نص فلوسها. لا لا لا، ما اتكلمش بالكلام ده، وكان بيتكلم بمنتهى البرود، برود الأعصاب وبرود. ده انت في الموقف ده تكون بتترعش، تكون حتى افتكرت ربنا ان الموت ممكن يجي في ثانية.